ومن هنا نجد أن أركان الوضوء وفرائض الوضوء كما بينتها هذه الآية 4، ولكن العلماء زادوا عليها مع اختلاف بينهم في هذه الزيادة. أول ركن من هذه الأركان النية، يعني من أراد أن يتوضأ وينظف هذه الأعضاء ويدخل في هذا المبدأ، مبدأ الوقاية خير من العلاج، فلا بد أن ينوي. النية محلها القلب، القلب وهو مكان طهارة الإيمان، الذي امتلأ بالإيمان وامتلأ بهذا النوع من أنواع الطهارة المعنوية الباطنية. هذا القلب الذي طهره الله تعالى بالإيمان لا بد للإنسان أن يطهر الجوارح كذلك، فلا بد من النية، والنية محلها القلب. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فهذا هو أول ركن، والنية ركن في كل عبادة من العبادات. أي عبادة يريدها الإنسان يتقرب بها إلى الله عز وجل فلا بد أن يسبق هذه العبادة أو هذا العمل نية خالصة لله عز وجل. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. ثم بعد ذلك نأتي إلى هذه الأركان أو الفرائض الأربعة المذكورة في هذه الآية: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم. غسل الوجه، الوجه هو أول شيء يتعرض إلى الغبار وإلى الأوساخ وإلى عوامل الجو التي تصيب البدن من هواء وشمس وما إلى ذلك، فأمر الله تبارك وتعالى بغسل الوجه. وقد بين الفقهاء أن الوجه يبدأ من شحمة الأذن يمينا إلى شحمة الأذن يسارا، وهذا عرضا. أما طولا فمن منبت الشعر إلى أسفل الذقن. إذن هذا هو الوجه الذي أمر الله تبارك وتعالى بغسله، وهذا ركن أصيل من أركان الوضوء. ولا بد أن يغسل المسلم وجهه كاملا كما أشرنا، من منبت الشعر إلى أسفل الذقن، ومن شحمة الأذن يمينا إلى شحمة الأذن يسارا. فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق. والمرفق هو المفصل الذي في وسط الذراع الذي نسميه بالكوع. فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم. مسح الرأس أو مسح بعض الرأس، لأن الرأس كذلك من الأعضاء التي تتعرض إلى الهواء وإلى الشمس وإلى غبار الطريق وما إلى ذلك. وأخيرا وأرجلكم، أي أمر الله تعالى بغسل القدمين. وأرجلكم إلى الكعبين، والكعب هو البروز الناشئ أعلى القدم، ليس معناه الكعب المتأخر، فالكعب المتأخر هذا يسمى بالعقب وليس هو الكعب. فينبغي علينا أن نغسل القدم، كف القدم وكعب القدم إلى الكعبين اللي هم البروز الذي يخرج الذي ينتؤ أعلى القدم، والذي نسميه ببز الرجل في اللغة العامية. فهذه هي الأعضاء التي أمر الله تبارك وتعالى بغسلها. لماذا؟ من باب الوقاية خير من العلاج. لأن الإنسان حينما يتعامل مع الحياة يقوم ويجلس ويخرج ويعود وما إلى ذلك، يخلع ما ثيابه ويرتدي ثيابه، هذه الأعضاء تتعرض إلى العوامل الجوية وإلى الأوساخ والقاذورات. فالله تبارك وتعالى أمرنا عند كل صلاة أن نزيل هذه الأوساخ، وذلك بغسل أعضاء الوضوء. ثم يأتي بعد ذلك الترتيب. لا بد للمسلم أن يراعي ترتيب غسل هذه الأعضاء. فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. ما ينفعش إن أنا أغسل رجلي قبل وشي، إذا فعلت هذا فالوضوء باطل لا يعتد به شرعا. ما ينفعش أغسل الإيدين إلى المرفقين قبل الوجه أو قبل الرأس. لا بد أن أراعي الترتيب الذي ورد في كتاب الله عز وجل. فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. ولذلك إذا انتقلنا إلى الحديث عن السنن
تظهر هذه المبادئ جلية، ومنها مبدأ الوقاية خير من العلاج. من أهم هذه السنن في الوضوء سنة التثليث، يعني إذا غسل الإنسان عضوا يغسل هذا العضو 3 مرات. غسل الوجه 3 مرات، لأن ربما لا تزول القاذورات ولا الأوساخ بعد الغسلة الأولى، فيكرر الإنسان الغسلة الثانية ثم الغسلة الثالثة، فإذا غسل الوجه 3 زالت عنه هذه الأوساخ وهذه الأضرار. فالتثليث في كل شيء، ولذلك ورد أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا غسل عضوا غسله 3، كان يضع يده في الإناء فيغسل كفيه 3، وكذلك إذا تمضمض 3، وإذا استنشق 3، وهكذا. التثليث في الوضوء سنة من سنن الوضوء، لكن إذا اكتفى الإنسان بمرة واحدة فقد أتى بالركن والفرض، والوضوء صحيح إن شاء الله. لكن من السنة أن يكرر الإنسان غسل العضو 3 مرات، ولذلك يقول صلى الله عليه وسلم: إذا استيقظ أحدكم من نومه فليغسل كفيه 3 قبل أن يضعهما في الإناء، فإنه لا يدري أين باتت يده. وهذا أيضا من باب الوقاية، إنه لا يدري أين باتت يده، ربما أصابتها نجاسة، فعليه قبل أن يضع يده في الماء الطاهر أن يصب الماء على كفيه ويغسل الكفين 3 قبل أن يأخذ من الإناء بكفيه. وهذا أيضا من باب الوقاية. تخليل الأصابع واللحية هذا أيضا من باب الوقاية. من سنن الوضوء أن يخلل الإنسان بين اللحية، يعني يضع الماء في كفيه ويخلل اللحية حتى ينظف ما تعلق فيها من أوساخ، وهذا من باب الوقاية خير من العلاج. كذلك التخليل بين الأصابع، لأن بين الأصابع ربما يتعرض الإنسان إلى العرق ثم يتعرض إلى غبار الطريق، فيتكون بين الأصابع الأوساخ والقاذورات، وخاصة عند القدم. لذلك سن لنا النبي صلى الله عليه وسلم غسل ما بين الأصابع، تخليل ما بين الأصابع، ولذلك أمر صلى الله عليه وسلم بالتخليل اللحية والأصابع، وهذا واضح من سنته صلى الله عليه وسلم. كذلك غسل الأذنين ظاهرهما وباطنهما ليس من فرائض الوضوء، ولكنه من سنن الوضوء، فيسن لمن توضأ أن يمسح أذنيه من الداخل ومن الخارج، وهكذا كان يفعل صلى الله عليه وسلم. لماذا؟ لإزالة ما تعلق بهما من أتربة ومن أوساخ، وهذا أيضا من باب الوقاية خير من العلاج. وإذا أردنا توضيح لهذا المبدأ، مبدأ الوقاية خير من العلاج مع الوضوء، نرى أن الله تبارك وتعالى أمرنا بالوضوء لكل صلاة، والله عز وجل فرض علينا 5 صلوات في كل يوم وليلة. معنى هذا الإنسان يتوضأ 5 مرات فقط؟ نجد رسول الله صلى الله عليه وسلم سن لنا الوضوء في مواطن أخرى وفي مواضع أخرى غير هذه المواضع التي هي للصلاة. إذا ربما يزيد الإنسان في وضوئه على 5 مرات في كل يوم وليلة. لذلك الوضوء المستحب غير الوضوء الواجب. الوضوء الواجب لكل صلاة، لكن هناك مواضع يستحب لها الوضوء زيادة في الطهارة لإزالة الأوساخ، وتحقيقا لهذا المبدأ اللي هو مبدأ الوقاية خير من العلاج. نجد مثلا أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بتجديد الوضوء لكل صلاة، بمعنى الإنسان توضأ لصلاة الظهر مثلا وظل على وضوئه ولم ينتقد هذا الوضوء حتى دخل وقت العصر، فله أن يصلي بهذا الوضوء، لكن يستحب له أن يجدد الوضوء لكل صلاة. لذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: لولا أشق على أمتي لأمرتهم بالوضوء عند كل صلاة. لأن في الأصل الصلاة لابد لها من وضوء، لكن إذا كنت على وضوئي ولم ينتقد هذا الوضوء جاز لي أن أصلي، لكن يستحب لي أن أجدد هذا الوضوء مرة أخرى وأتقرب إلى الله تبارك وتعالى بهذه العبادة.
وفي الأثر الوضوء على الوضوء نور على نور، لأن الوضوء نور يظهر على وجه المسلم ويسطع في قلبه، فإذا جدد المسلم هذا الوضوء المرة بعد المرة كان ذلك أفضل له. وهذه هي المزية التي تحققت عند بلال بن رباح رضي الله عنه حينما جاء النبي صلى الله عليه وسلم من رحلة الإسراء والمعراج. قال: يا بلال، ما الذي جعلك تسبقني إلى الجنة؟ إني سمعت خفا عليك في الجنة. فقال: لا شيء يا رسول الله، إلا أني لا أمكث في ساعة من الليل أو النهار إلا توضأت. يعني لم يترك نفسه أبدا إلا على وضوء، دائما يكون على وضوء، سواء كان ذلك للصلاة أو لغير الصلاة. وهذه هي مزية تميز بها بلال رضي الله عنه، وجعله يسبق رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الجنة، وجعل النبي صلى الله عليه وسلم يسمع قرعا عليه في الجنة. وهذه مزية لها فضل كبير عند الله تبارك وتعالى. وبالتالي يحفظ الإنسان من الشيطان، ويحفظ من أعين الناس، ويحفظ من أشياء كثيرة إذا ظل على وضوءه. ولذلك الوضوء نوع من أنواع علاج الحسد، ونوع من أنواع علاج السحر، ونوع من أنواع علاج المس. ينبغي على المسلم أن يظل على وضوءه دائما. إذن تجديد الوضوء لكل صلاة. كذلك أيضا عند قراءة القرآن يستحب لمن أراد أن يقرأ كلام الله تعالى أن يتوضأ، لأن النبي صلى الله عليه وسلم مر عليه رجل وهو يتوضأ وألقى عليه السلام، فأجل الرد على الرجل، يعني لم يرد عليه. فلما انتهى من وضوئه جاء إلى الرجل وأقبل عليه ورد عليه السلام، ثم قال له: إنه لم يمنعني أن أرد عليك إلا أني خشيت أن أذكر الله تعالى على غير طهارة. إذن عند ذكر الله تعالى وأفضل الذكر تلاوة القرآن، يستحب للمسلم أن يتوضأ. كذلك عند النوم يستحب للمسلم إذا أراد أن يضطجع، إذا أراد أن ينام، إذا أراد أن يهوي إلى فراشه أن يتوضأ. وهذا أيضا مأخوذ من بعض أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أتيت مضجعك فتوضأ وضوءك للصلاة، ثم اضطجع على شقك الأيمن، ثم قل: اللهم وضعت جنبي إليك وأسلمت نفسي إليك، إلى آخر هذا الدعاء اللي هو دعاء قبل النوم. إذن يستحب للمسلم قبل النوم أن يتوضأ، وهذا أيضا من باب الوقاية خير من العلاج، تنظيفا لبدنه واستحسانا لهيئته عند النوم. كذلك أيضا بعد الجماع، يعني إذا جامع الرجل أهله وأراد أن ينام دون أن يغتسل، يستحب له أن يتوضأ وضوءه للصلاة. وهكذا ورد عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا جامع أهله إذا أراد أن يؤخر الغسل توضأ وضوءه للصلاة. وهذا أيضا أنشط للإنسان، وأرجى أن يعود إلى نشاطه وقوته مرة أخرى. وهذا أيضا لإزالة ما تعلق ببدنه من أوساخ أو من قاذورات قد تؤذيه إذا تركها على بدنه. كذلك عند الغضب، تخيل عند الغضب إذا أحس الإنسان بغضب، إذا استثاره إنسان وجعله يخرج عن شعوره، يستحب له أن يتوضأ، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الغضب من الشيطان، والشيطان خلق من النار، فإذا غضب أحدكم فليتوضأ. وفي بعض الأحاديث التي تشير إلى هذا المعنى يقول: إن الغضب جمرة توقد في قلب ابن آدم، ألم تروا إلى حمرة عينيه وانتفاخ أوداجه؟ من أجل ذلك أوصى النبي صلى الله عليه وسلم الغضبان أن يتوضأ، فإذا توضأ ذهب عنه هذا الغضب. إذن الوضوء شرعه الله تبارك وتعالى لنا عند كل صلاة، وهذا المشروع واجب. وسن لنا النبي صلى الله عليه وسلم كذلك الوضوء عند كل صلاة، حتى لو كان الإنسان متوضئا لم ينتقض وضوءه. كذلك عند النوم، كذلك بعد الجماع، كذلك إذا غضب. وكل هذا من باب الطهارة
التي افترضها الله تبارك وتعالى علينا وتحقيقا لهذا المبدأ، وهو مبدأ الوقاية خير من العلاج. كذلك شرع الله تعالى لنا الغسل، والغسل هو تعميم الجسد بالماء بنية رفع الحدث الأكبر، ذلك إذا كان الإنسان جنبا أو تطهرت المرأة من الحيض أو النفاس، لأن الله تبارك وتعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا. وفي الآية السابقة التي تحدث فيها ربنا تعالى عن الوضوء قال: وإن كنتم جنبا فاطهروا. إذن الطهارة بالغسل لرفع الحدث الأكبر أمر مشروع، وذلك لإزالة النجاسة تحقيقا لهذا المبدأ، مبدأ الوقاية خير من العلاج. والغسل له أركان. الركن الأول النية، فلا بد للمسلم أن ينوي رفع الحدث الأكبر لإزالة الجنابة أو لانتهاء المرأة من الحيض والنفاس لتنتقل من هذه الحالة إلى حالة الطهارة مرة أخرى، كما قال الله تعالى: ويسألونك عن المحيض قل هو أذى. وفي ختام هذه الآية قال الله تعالى: إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. الركن الثاني من أركان الغسل وهو تعميم جميع البدن بالماء. إذا فعل العبد ذلك ارتفعت الجنابة وارتفع الحدث الأكبر، لكن هناك سنن سنها النبي صلى الله عليه وسلم تحقيقا لهذا المبدأ اللي هو مبدأ الوقاية خير من العلاج. ما هي هذه السنن؟ وردت عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا اغتسل لرفع الجنابة غسل كفيه، كان يغسل كفيه قبل أن يضع يده في الإناء، ثم يقوم بعملية الاستنجاء. كان صلى الله عليه وسلم يغسل القبل والدبر صلوات ربي وسلامه عليه، ثم بعد ذلك يتوضأ وضوءه للصلاة كأنه سيصلي، يتوضأ صلى الله عليه وسلم، ثم بعد ذلك يفرغ على رأسه 3 إفراغات، يعني يصب الماء على رأسه، ثم بعد ذلك يبدأ بصب الماء على الشق الأيمن ثم على الشق الأيسر، ثم يقوم بعملية التدليك صلى الله عليه وسلم. وهذه السنن التي سنها النبي صلى الله عليه وسلم تأتي تحقيقا لهذا المبدأ، مبدأ الوقاية خير من العلاج. والرجل والمرأة يستويان في هذا الغسل، لابد من النية ولابد من تعميم جميع البدن بالماء. إذا فعلت ذلك فالغسل صحيح، لكن يستحب لك أن تفعل هذه السنن. كلما فعلت سنة كلما أجرت، أي تأخذ عليها ثواب وجزاء من الله تبارك وتعالى. وكذلك هناك أغسال واجبة، أي يجب على الإنسان أن يغتسل لها، وهناك أغسال مستحبة، يعني يستحب للإنسان أن يغتسل في هذه الحالات. الحالات التي يجب للإنسان أن يغتسل لها: الغسل من الجنابة، غسل المرأة من الحيض والنفاس، الميت إذا مات المسلم وجب تغسيله، وكذلك الكافر إذا أسلم، إذا أسلم الكافر وجب عليه أن يغتسل، لما ورد أن ثمامة الحنفي حينما أسر كان النبي صلى الله عليه وسلم يمر عليه فيسأل، ولكن في النهاية حينما أسلم أمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يأخذوه وأن يغتسل، فاغتسل، فقال: لقد أحسن إسلام أخيكم. أما الأغسال المستحبة فهي غسل الجمعة والعيدين والإحرام ودخول مكة والوقوف بعرفة. في نهاية هذه الحلقة نشكركم أنتم مشاهدين الكرام على حسن المتابعة، وإلى لقاء آخر إن شاء الله. كان معكم السيد الهادي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.